أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج من غزة. 43 كيلومتر مربع هو طول ساحل قطاع غزة. بعد اليوم لا يوجد فيه مكان للاستجمام بعد قرار بلديات قطاع غزة بإغلاق البحر نتيجة ضخ المياه العادمة والغير معالجة تجاه البحر، مما زاد نسبة تلوث مياه البحر إلى أكثر من 80%، وبالتالي زادت نسبة الأمراض والفيروسات في مياه البحر. تأتي هذه الأزمة على واقع أزمات ومشكلات تمر بها بلديات قطاع غزة، أعلنت من خلالها البلديات عن توقف 50% من خدماتها بسبب نقص الوقود وانقطاع التيار الكهربائي المستمر، وأيضا ضعف وقصور الحكومي، وأيضا ضعف الدعم العربي والدولي لمشاريع بلدية قطاع غزة، مما فاقم الأزمات وصلت إلى حد الكارثة البيئية والخدماتية. كل هذه المحاور وأكثر محور نقاشنا في هذه الحلقة التي سوف يكون معي ضيفين: الأستاذ أحمد حلس وهو رئيس دائرة التوعية في سلطة جودة البيئة، والمهندس عبد الرحيم أبو الجنبز وهو رئيس دائرة الطوارئ في بلديات قطاع غزة. فتفضلوا بالبقاء معنا. مشاهدينا مرحبا بكم مرة أخرى. ما زلنا نتابع ونسلط الضوء على واقع الأزمة البيئية والخدماتية التي تمر بها بلدية قطاع غزة. معنا المهندس عبد الرحيم أبو الجنبز رئيس دائرة الصحة والبيئة ورئيس لجنة الطوارئ في بلدية غزة. مرحبا بك باش مهندس. مرحبا، أهلا وسهلا بكم، يسعد صباحكم. باش مهندس، يعني احنا حكينا عن انه في أزمة بيئية خدماتية بتمر فيها في بلديات قطاع غزة في كافة المناطق. نعم. شو طبيعة هالأزمة اللي نقدر نوصفها ونعرف المشاهد عليها؟ طبعا الأزمة أنه قطاع غزة يعيش تحت حصار مشدد منذ 12 عام. هذا الحصار أثر على كل مناحي الحياة. البلديات في 25 بلدية في قطاع غزة تقدم الخدمات الأساسية للمواطن: خدمة تزويد المياه، وخدمة الصرف الصحي، وخدمة جمع وترحيل النفايات، وخدمات أخرى عديدة إلا منها خدمة شاطئ البحر والاصطياف. طبعا البلديات تعاني، وكانت المشكلة تزيد تدريجيا كل سنة إلى أن وصلت البلديات إلى وضع صعب لا يمكنها من جمع مستحقاتها من المواطنين، حيث أن المواطن قدرته انخفضت بشكل ملحوظ على تسديد مستحقات البلدية، والبلدية تقوم بتشغيل خدماتها على اللي هي جمع الفاتورة. هذه النسبة وصلت في المرحلة الأخيرة إلى من 15 ل 20% في أحسن الأحوال. هذه النسبة لا تمكن البلديات من دفع مستحقات موظفيها أو عمالها، ولا تستطيع شراء اللي هي السولار لتشغيل المرافق الرئيسية زي مرافق المياه والصرف الصحي وجمع وترحيل النفايات. طبعا البلديات في ظل انقطاع طويل لساعات القطع في التيار الكهربائي، من حوالي 16 ساعة قطع مقابل 4 ساعات وصل. مرافق البلدية تعمل على الكهرباء زي آبار المياه، مضخات الصرف الصحي، محطة معالجة النفايات، الشاحنات، كل هذه تعتمد على الكهرباء. في ظل انقطاع التيار الكهربائي البلديات كانت تقوم بتشغيل مولدات احتياطية لكل بير ولكل مرفق صرف صحي وشاحنات النفايات، ولكن في المرحلة الأخيرة كانت البلدية يعني وصلت إلى وضع صعب، حيث أنه المشاريع الإغاثية أو المشاريع الطارئة التي كانت تقدمها اللي هي دول مانحة للبلديات بتزويدها بالسولار المطلوب، توقف هذا الموضوع لأنه انتهى هذه المشاريع، مما وضع البلدية في مشكلة، فعلا مشكلة حقيقية. واضطرت البلدية إلى الإعلان لتخفيض
اللي هي خدماتها إلى حوالي 50%، زي مرفق النفايات الصلبة، مرافق الصرف الصحي، المضخات اللي واقع على امتداد شاطئ بحر قطاع غزة لا تعمل، وبالتالي المياه الأوفر فلو بيصل إلى شاطئ قطاع غزة. يعني يوميا يصل شاطئ قطاع غزة حوالي 110,000 متر مكعب من مياه الصرف الصحي غير المعالجة إلى البحر، مما أدى إلى تلوثه بشكل كبير، وهذا في خطر على السباحة. ونحن مقبلين على فصل الصيف وهو المتنفس الوحيد، البحر المتنفس الوحيد في شاطئ قطاع غزة. أنتم أعلنتم عن إغلاق البحر هذا الصيف. أكيد لا نسمح له بالسباحة في ظل تلوث عالي يؤثر على صحة المواطن وعلى صحة أي واحد بينزل في المية، حيث أنت بتعرف 110,000 متر مكعب يوميا مياه غير معالجة تضخ إلى البحر تؤدي إلى تلوثه. نحن نتأمل بسرعة التدخل من الجهات المحلية، من الحكومة الفلسطينية، من الرئاسة الفلسطينية، من الدول المانحة، لإنقاذ بلديات قطاع غزة من الانهيار التام، وبالتالي اللي بيدفع ضريبة هذا الانهيار هو المواطن في قطاع غزة. تمام، ولكن أنت ذكرت أنه يعني أنتم معتمدين على الجباية اللي بتاخذوها من المواطنين. صحيح. يعني أنا وأنت شايفين أنه في وضع اقتصادي صعب. صحيح. بحتم على المواطن أنه يعني ربما ما يلتزم بدفع المياه والكهرباء. احنا ما بدنا نبرر المواطن يعني حتى ما تبرير، ولكن هذا الواقع اللي موجود. نعم. يعني انتم في البلديات ما فيش حلول، ما فيش في صندوق دعم البلديات فبيستخدموا الاموال منه. وضعنا اللي هي خطط بديلة، احنا مشينا الامور 10 سنوات الماضية كويس في ظل اللي هي خطط بديلة. اليوم لو تجولت في شوارع قطاع غزة نقوم بجمع النفايات بقارات تجرها الحيوانات. هذا طبعا يعني هذه أقصى درجات اللي نوفر من اللي هي الشاحنات ممنوع إدخالها. الحصار الجائر من الجانب الإسرائيلي بتعرف 10-12 سنة من الحصار المشدد، ممنوع إدخال شاحنة نفايات. السولار أسعاره مرتفعة، لا تستطيع البلديات توفيره وشراءه. الدول المانحة اللي كانت تساعد طبعا في بداية 2018 توقفت هذه المشاريع من دعم البلديات. كلها البلدية تعمل، بلديات قطاع غزة تعمل بسيناريوهات مختلفة حتى تخفف من الأزمة، التقليص بغرض إطالة الأزمة إلى أطول فترة ممكنة. هذه إدارة للأزمة. ولكن احنا خاطبنا الرئاسة الفلسطينية، خاطبنا اللي هي رئاسة الوزراء عبر وزارة الحكم المحلي، والكل يعلم انه بلديات قطاع غزة في وضع مالي صعب جدا. طبعا خاطبنا مؤسسات اللي هي الدولية، مؤسسة اوتشا، مؤسسة UNDP، وكالة الغوث، كلهم يعرفوا في هذه المشكلة. والحل السريع والإنقاذ السريع لشاطئ قطاع غزة تزويد البلديات بالكميات المطلوبة من السولار لتشغيل المضخات وإرسالها إلى محطة المعالجة لكي تعمل محطة المعالجة بشكل طبيعي، وبالتالي ننقذ صيف 2018 من الانهيار التام ونحافظ على هذا المرفق الحيوي وهو المتنفس الوحيد في قطاع غزة. كل المطلوب الآن الإسراع بتزويد بلديات قطاع غزة بالسولار واحتياجها الكامل من السولار لكي تتمكن من تشغيل مرافقها الرئيسية. هناك مرافق أخرى، مرفق المياه، هناك تشويش على تزويد السكان بالمياه، لأننا معاناة كبيرة من المواطنين في وصول المياه إلى بيوت. مرفق المياه احنا بنعاني في الجودة وبنعاني في الكمية. الجودة يعني تحتاج إلى مشاريع استراتيجية، ولكن الكمية نحتاج إلى تشغيل آبار المياه الموجودة في بلديات قطاع غزة عند انقطاع التيار الكهربائي. الحل لمشكلة الكهرباء قد يحتاج إلى سنة ولا سنتين أو 3، ولكن الحل السريع هو تزويد سولار لتشغيل الآبار وتشغيل مضخات الصرف الصحي. هناك مضخات أخطر من بحر قطاع غزة في اللي داخل المدينة وما فيش إلها أوفر فلو، تطفح مياه الصرف الصحي في الشوارع والأزقة وتؤثر على أطفالنا وشيوخنا وسكان القطاع بشكل مباشر. الحل السريع وهو تزويد البلديات باللي هي السولار، وهو المشغل الرئيسي لمرفق المياه ومرفق الصرف الصحي ومرفق جمع وترحيل ومعالجة النفايات ومرحله إنقاذ شاطئ قطاع غزة، كي نقوم يعني بلدية غزة أو مدينة غزة على سبيل المثال يوجد لديه 4 مضخات موجودة على امتداد شارع اللي هي الكورنيش. هذه في عدم وجود كهرباء وعدم وجود سولار بالتأكيد اللي هي ستتوجه مياه الصرف الصحي مباشرة بدون معالجة إلى شاطئ البحر. طيب يعني أنتم أمام هذا الواقع الصعب، إيش حجم الخسائر بأرقام وحقائق موجودة بتقدر أنت تحكينها لنا وللمشاهد حتى يعرف حجم هاي الأزمة اللي طبعا الخسائر عديدة وفي جميع المجالات. عندك اللي هو خسائر في اللي هي مرفق، أهم مرفق في قطاع غزة وهو شاطئ اللي بحر غزة، وهو قلنا المتنفس الوحيد. هذا إذا استمر الوضع على ما نحن فيه
فبالتأكيد صيف 2018 ما فيش سباحة، ونحن أعلنا إغلاق شاطئ قطاع غزة لأنه لا يمكن أن نسمح بالسباحة في ظل تلوث كامل. هذا مرفق. المرفق الثاني اللي هي مرفق اللي الصرف الصحي. مرفق الصرف الصحي هناك عشرات مضخات اللي هي الرفع عشان نوصل لمحطة المعالجة، اللي هذه بتكون في حالة انقطاع كهرباء وعدم سولار كلها بتتوقف، وبالتالي بتلوث المناطق والأحياء. اللي هي المرفق اللي هي الرئيسي عندنا، احنا نعتمد في قطاع غزة المصدر الوحيد هو المياه الجوفية. المياه الجوفية تعتمد على آبار ارتوازية مشغل لها كهرباء أو سولار. الكهرباء مقطوعة، السولار غير موجود، فبالتالي يكون هناك تشويش على إيصال اللي هي المياه إلى المواطنين. هناك اللي هي مشكلة اللي هي جمع وترحيل ومعالجة النفايات. إذا لم نتمكن من إيجاد اللي هي التمويل اللازم لشراء السولار أو دول مانحة تساعدنا، بالتالي احنا وقفنا 50% من الشاحنات الموجودة. اعتمادنا اليوم على 50% لعملية النقل من المدينة إلى مكب النفايات المركزي، واعتمادنا على الجمع في كرات تجرها الحيوانات. وكمان هذه نحن بيكون في لها تمويل من مشروع مثلا صندوق البلديات، هو يعني الصندوق الوحيد الذي يعمل، ولكن الدول المانحة كلها أمام هاي الصورة المأساوية والكارثة البيئية، بلدية غزة أو بلديات قطاع غزة، ايش الحلول انتم كرؤساء البلديات؟ ايش الحلول؟ اللي هي الحلول انه احنا إن التزام مع المواطن ان نقدم الخدمه لاطول فتره ممكنه. تقليص الخدمه هو بغرض إطالة عمر اللي هي الأزمة، ولكن تخفيض 50%، بنجمع النفايات بالكرات. كل هذه حلول إبداعية حيث ما فيش موارد مالية. الظروف الإغلاق، الاحتلال الإسرائيلي يمنع دخول حتى شاحنات النفايات، حتى هذه اللحظة ممنوع دخولها، ونحن بنعتمد على الجمع الأولي. حوالي 60% من الجمع الأولي بكارة يجرها حيوان. هذه حلول لإطالة عمر الأزمة. ولكن المواطن اللي هو 15% اللي بيسدد، اللي هي عدد المواطنين اللي بيسددوا للبلديات 15%. أنا في 2000 سنة 2000 كان عندي 90% يسدد، وكانت البلديات ما في عندها أزمة لا في السيولة ولا في الموازنة. لكن اليوم لما وصلت إلى 15، هذا قدرة المواطن مرتبطة بعجلة اقتصاد. إغلاق كامل، البطالة وصلت إلى أكثر من 50%، معدلات الفقر أكثر من 60%. هذه كلها تحتاج إلى تدخل من اللي هي الرئاسة الفلسطينية، الحكومة الفلسطينية. بتحمل المسؤولية لمين؟ بصراحة احنا أمام أزمة بيئية إذا استمر. المسؤولية هي مسؤولية الجميع. أول شيء المسؤولية تقع على عاتق الاحتلال. الجانب الإسرائيلي يتحمل الجزء الأكبر من المشكلة. الانقسام، يعني لا يعقل أن يكون 10 سنوات منقسمين، فنحن نطالب بمصالحة بأسرع وقت ممكن، أو على الأقل تحييد الخدمات إلى الخلاف السياسي. لا يعقل أنه أدخل أنا النفايات الصلبة والصرف الصحي والمية والبحر في خلافات سياسية، هذه نجنبها. هذه يكون تدخل من كل الأطراف. إحنا كمان بنحمل المجتمع الدولي، حيث المجتمع الدولي اللي هو مسؤول عن اللي هي أزمة أو نكبة الشعب الفلسطيني، فعليه أن يتدخل لمساعدة اللي هي كل مؤسسات الشعب الفلسطيني. هناك إحنا الدخل يعتمد اليوم على الموظف. في عندك موظف سلطة، في موظف حكومة غزة، في موظفين السلطة وموظفين غزة ما هو كل وضعهم صعب. هو شو الموظف شو بده يقبض عشان يسدد؟ هذا وضع سياسي. يعني اليوم أنت حتى في تخوف من موظف وكالة الغوث من تسديد المستحقات. اليوم الأمن الوظيفي لوكالة الغوث حسب الأخبار أو المعلومات السياسية بتخوف. موظف السلطة اللي صار عنده تخفيض في مرتبه حوالي 30-40%، قدرته على تسديد جامعات ولا فاتورة بلدية ولا فاتورة كهرباء فهذه كلها مرتبطة بعجلة اقتصاد، وعجلة الاقتصاد المحرك لها مصالحة فلسطينية في المقام الأول اللي هي إزالة الحصار الموجود على قطاع غزة، فتح المعابر، الحركة الاقتصادية. إذا عملت ما نبعدش كتير عن موضوعنا، احنا الآن في بشريات جاية لبلديات غزة نطمن فيها المواطن. في اللي هي في عندنا اللي هي مؤشرات، والمؤشرات انه احنا تواصلنا مع المؤسسات، مع وزارة الحكم المحلي ومع وزير الحكم المحلي الدكتور حسين الأعرج، ومع اللي هي المؤسسات الدولية وكالة الغوث مع أوتشا. في عندنا مؤشرات اللي هي دول عربية اللي هي دفعت اللي هي على أساس جزء لشراء اللي هي السولار، ولكن لم يورد حتى هذه اللحظة. ولكن هناك وعود أنه في بعد منتصف شهر 3 تصل اللي هي الحد الأدنى حوالي 30-40% من حاجة البلديات من السولار قد تصل إلى البلديات. هذا وعد بيريح المواطن وبريح البلدية،
غزة، ولكن الحاجة أكثر من اللي هي الجزء هذا. نحن نحتاج إلى مضاعفة الكمية اللي سمعنا عنها، ونحتاج إلى تحريك عجلة الاقتصاد. العامل قاعد، الموظف الأمن الوظيفي غير موجود. هذه تحتاج النقطة الأولانية مصالحة، أمور طبيعية يجب أن تعمل، اللي هي 25 بلدية في قطاع غزة اسوى بشقيقاتها بلديات الضفة الغربية في وضع مريح. في عندنا مشاريع متوقفة، كلها تحتاج إلى وضع سياسي مستقر في مصالحة وطنية شاملة. الدول المانحة تضغط على الجانب الإسرائيلي وهو الأساس في ما وصلنا إليه. بالنسبة لإغلاق بحر غزة، شو طبيعة إغلاق البحر؟ يعني هلا المواطن يعني ما مش راح يسبح في الصيف هذا في البحر؟ احنا المواطن، كل المواطنين يعلموا انه بحر قطاع غزة ملوث. ان لم نتدخل وتشغيل كل المضخات، اليوم انا قلت لك الرقم 110,000 متر مكعب يومي. مين اتخذ قرار فتح مياه الصرف الصحي على البحر؟ هل بتعتقد انه هذا قرار صحيح وصائب؟ رؤساء البلديات مجبرين، لانه لا في كهرباء. يعني 11 سنة إلها الصرف الصحي بتدخل بحر غزة. هذه مجبرين، حتى كان اخف من هيك. يعني انا لما قلت لك في 2017 كان المناطق اللي هي مسموح فيها السباحة حوالي 40% و60% كان ملوث. انا بحكي لك اليوم 100% بحر غزة قطاع غزة ملوث. وإذا لم يصير تدخل لكل المحطات الموجودة على امتداد الشاطئ، تزويدها بالسولار المطلوب طوال ساعات قطع الكهرباء، أنا بحكي لك حيظل البحر ملوث. والبحر بيكون اللي هو خريطة البحر ستظهر اللي هي في الشهر القادم، اللي هي كلها حمراء، حتكون 100% ملوث. ولكن هذه رسالة إلى الرئاسة الفلسطينية، إلى الحكومة الفلسطينية، إلى وزارة الحكم المحلي، إلى مؤسسات الدولية، أوتشا، الإنروا، وكالة الغوث، إلى اللي هي كل الخيرين، اللي هي بنك التنمية الألماني اللي ساعد في السابق لتشغيل المضخات الموجودة على الشاطئ. هبوا لمساعدة بلدية قطاع غزة حتى تتمكن من العمل بالحد الأدنى لإنقاذ الشاطئ قطاع غزة من اللي هي التلوث والانهيار التام. شكرا لك باشمهندس عبد الرحيم أبو القنبز، مدير دائرة الصحة والبيئة في بلدية غزة ورئيس أيضا لجنة الطوارئ. مشاهدينا الكرام، يعني كما سمعتم بلدية قطاع غزة تناشد المؤسسات الدولية والعربية وأيضا الرئاسة الفلسطينية والحكومة الفلسطينية بأخذ بعين الاعتبار الأزمات التي تمر بها بلديات قطاع غزة في كافة المحافظات. هناك أزمة حقيقية فعلا على الأرض يلمسها المواطن ويلمسها أيضا المسؤول في قطاع غزة. سوف نتحدث مع أحد من سلطة جودة البيئة لنتعرف أكثر عن حجم هذه الأزمة وما دور سلطة جودة البيئة تجاه الأزمة في قطاع غزة. فتفضلوا بالبقاء معنا. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد. ما زلنا نتابع حيثيات الأزمة البيئية والخدماتية التي تمر بها بلديات قطاع غزة. معنا هنا الدكتور أحمد حلس وهو مدير دائرة التوعية في سلطة جودة البيئة. مرحبا دكتور. أهلا وسهلا. أهلا دكتور. يعني احنا تحدثنا مع اللي هو المهندس عبد الرحيم أبو القنبز وهو مدير دائرة الصحة والبيئة ورئيس لجنة الطوارئ في بلدية غزة، وتحدث ووصف الأزمة وحمل الاحتلال الإسرائيلي وحمل أيضا الرئاسة الفلسطينية والحكومة الفلسطينية عن الأزمة الحاصلة في بلديات غزة التي أدت إلى تقليص خدماتها بنسبة 50%. يعني أنت كيف تنظر إلى هذه الأزمة وما أهم التحديات التي تواجه أزمة البيئة والخدمات في قطاع غزة؟ في البداية يجب أن يدرك الجميع أن قطاع غزة محاصر منذ 11 عاما أو أكثر، ناهيك عن فترة الانتفاضة اللي أنهكت وأثقلت الأوزان على كاهل كل شعبنا الفلسطيني بكل مؤسساته، سواء حكومية أو مؤسسات مجتمع مدني ومجالس قروية وبلديات أو حتى قطاع خاص. اليوم الاحتلال صحيح هو الأساس في تدمير حياتنا وتخريبها. الحصار اللي ضرب على القطاع حرم القطاع من أنه يدخل أكثر من 3500 عنصر تلزم لتطوير أدائنا المائي والبيئي وتحسين حياتنا البيئية. كل ذلك معطل، لا يوجد تطوير استراتيجي في قطاع غزة منذ أكثر من 10 أعوام. عندنا زيادة سكانية مطردة، أكثر من 3.8 من السكان يزداد
هذه نسبة مئوية سنويا، يعني بنزيد 60-70 ألف مواطن. ناهيك عن الحروب اللي ضرب فيها القطاع وشنت ضد القطاع، مورس فيها كل أنواع خليني أحكي الانتهاك والتدمير والتخريب ضد البنية التحتية في قطاع غزة. كل هذه الأشياء بالإضافة إلى الانقسام الفلسطيني اللي ألقى بظلاله على كل مناحي حياتنا وحرم قطاع غزة كثير من المشاريع التنموية التطويرية بسبب الانقسام، بسبب عدم وجود حكومة، بسبب عدم وجود سلطة في قطاع غزة، وحتى اختلاف الممولين في كيفية إيصال التمويل لقطاع غزة. هذا الأمر كله عطل عملية التنمية البيئية. لا يمكن أن يحدث هناك تطوير بيئي وتحسين لحياة البيئة في قطاع غزة ولحياة الناس دون وجود مناخ سياسي مناسب ومعابر مفتوحة وتمويلات مناسبة يستطيع من خلالها الجهات المسؤولة أو الجهات المعنية يعني تحسين الأداء البيئي. طبعا المشكلات البيئية في قطاع غزة متعددة ومتراكبة ومعقدة، وما يقف خلفي هو أكبر مصب من مصبات مياه الصرف الصحي اللي اليوم تتدفق إلى بحر غزة بدون أي مراقبة ومعالجة وبدون أي تخفيف من تركيز التلوث. تخيل عندما يضخ إلى قطاع غزة إلى ساحل البحر يوميا أكثر من 115 ل 125 أحيانا في لحظات أو ساعات الذروة أكثر من 20 ألف متر مكعب من مياه الصرف الصحي الخام، مياه عادمة تجمع من كل المدينة، من كل المدن والقرى، من المستشفيات، من المرافق الطبية، من المصانع والشركات والورش والكرجات، تختلط في مجملها في محطات ثم تتدفق بشكل مباشر إلى البحر دون أي معالجة، بكل ما تحتوي في داخلها من ملوثات ميكروبية كميكروبات. أنا أتحدث هنا عن ميكروبات متعددة قد يتسع الوقت لذكرها، وبالإضافة لتلوث كيميائي وتلوث فيزيائي. هذه مشكلة من المشكلات. الآن لا يوجد في قطاع غزة متنفس غير البحر. تعلمون بأن انقطاع التيار الكهربائي بشكل مستمر اليوم لا يصل أكثر من 20-30% من الكهرباء للسكان، يعني لا تتجاوز الكهرباء 3 ل 4 ساعات، وبالتالي يلجأ المواطن للتفريغ عن النفس والاستجمام إن صح التعبير إلى ساحل البحر. عندما يكون هذا البحر عبارة عن بركة ومستنقع لمياه الصرف الصحي بكل ما فيها من تلوث ومصادر مخاطر ضد صحة الناس، سيكون المواطن عرضة لهذه المشكلات البيئية والصحية التي تؤثر على صحته، وقد يكون هناك ذوي المناعة المنخفضة هم الأكثر عرضة، بمعنى أطفال وكبار سن ومرضى وغيره. تمام. الآن هل أنت من وجهة نظرك يعني بتعتقد أنه الأزمة اللي موجودة في بلديات قطاع غزة وهي قلصت خدماتها ل 50%، هل بتعتقد نحن باتجاه الكارثة أم هل يمكن إنقاذ الوضع أو ما يمكن إنقاذه؟ يا صديقي العزيز، نحن في كارثة أصلا عندما تجد أنه نسب عدد السرطان في قطاع غزة أكثر من 16-17 ألف حالة سرطان موجودة في القطاع. كل شهر نكتشف أكثر من 100 حالة سرطان في القطاع. ما نستنشق من هواء، ما نشرب من مياه، ما نعيش على تربته ونزرع خضرواتنا وغذائنا فيها، البحر الذي نستجم ونسبح فيه منذ سنوات يعاني الأمرين من كل أنواع التلوث. الضغط الرهيب الذي نعيشه في القطاع اليوم، أكثر من 2,200,000 مواطن يسكن في 378 كيلومتر مربع. لو قسمنا الرقمين بيطلع 5,500 ل 6,000 مواطن يسكن في كل كيلو متر مربع واحد، وهذه تعد أرقام قياسية، يعني يعد مناطق مكتظة ومزدحمة. أنا أتحدث عن مجمل القطاع، وبالتالي عن سلة غذائية وعن توفير لمصادر طبيعية تلزم المواطن، بالإضافة لتخليص هذا المواطن من الملوثات ومن المخلفات التي تصدر عنه. اليوم في القطاع نحن نعيش في كارثة، وإلا فما هو تفسير الكارثة؟ عندما يصل التلوث إلى البحر 100%، لا يوجد مكان على شاطئ بحر غزة يمكن أن يعتبر آمن. لا يوجد حدود لوقف انتشار التلوث. إن ضخت كميات هائلة كما التي نراها في الخلفية وهي تنتشر على طول القطاع، كل المياه العادمة تصرف إلى البحر، كيف سأحجز هذه الملوثات وأمنع انتقال الميكروبات من مكان إلى مكان؟ لا يوجد أي خبير يستطيع إثبات أن الميكروب يقف في مكانه
هو متنقل وعابر للحدود. حتى الاحتلال في تقاريره المراقبة البحار عنده أو الشاطئ أخبرنا بأنه هناك، أو أعلن من خلال وكالة أنباء أنه التلوث اللي من غزة وصل لزكيم ووصل لجنوب تل أبيب أو غيره. فكيف أنا بدي أقول هون 16 و17 و20 و70% من الشاطئ غير ملوث أو ملوث؟ هذا كلام عاري عن الصحة. اليوم أنا بضخ صرف صحي على البحر، سيكون الجميع معرض للتلوث وللمشكلات الصحية، على رأسها البيئة كبيئة بحرية وكائنات حية وغيره، مواد عضوية، ميكروبات وغيره، بالإضافة للمصطافين اللي بيستجموا على الشاطئ. وللأسف تجربتنا العام الماضي وجدنا أنه الناس لا تسمع الكلام ولن تنضبط. هذه رسالة موجهة للمواطن الفلسطيني في غزة. بالضبط، لا يلتزم المواطن، وهذه مشكلة وسيعاني الأمرين من مشكلات صحية. الأسكارس لامبريكويد والجارديا لامبليا والانتاميبا هيستولوتيكا والانتروبس فيرميكولارس، أنواع من الطفيليات وجدناها في البحر، موجودة في الرمل الجاف وموجودة في الرمل الرطب وموجودة في مياه البحر بنسب عالية جدا، وهذا الكلام قبل فترة. فما بالك اليوم عندما تضخ بشكل خام المياه العادمة ولا يتم أي معالجة تذكر لها. في سلطة جودة البيئة وين دوركم؟ شو اللي انتم ممكن تعملوه؟ إلى الآن كسلطة جودة بيئة وكل المؤسسات الحكومية بشكل عام لم تتمكن الحكومة فعليا من ممارسة عملها. أنا أتحدث بكل صدق. للأسف الوضع الآن مشلول. هي مرحلة دعني أقول انتقالية. الآن المؤسسات الحكومية لا تمارس عملها بشكل لائق. الطواقم والكوادر والمصروفات والإمكانيات ووسائل النقل والمكاتب والمقرات كل ذلك لم يحسن بعد إلى الآن. مؤسساتنا للأسف عاجزة وتنتظر إنهاء الانقسام، وبالتالي هذه رسالة لأطراف الانقسام أن تعجل بكل صدق وإخلاص وانتماء لإنهاء هذه الحالة. هذه فوضى سياسية سينبثق عنها فوضى في الصحة والبيئة والاقتصاد والاجتماع وكل مناحي الحياة. طب أنت هل مع رأي البشمهندس عبد الرحيم إنه إذا في توفر الوقود انتهت مشكلة الصرف الصحي؟ شوف، عشان ما نظلم حدا، المؤسسات في البلد تعاني الأمرين على كل الأصعدة. وخليني أتفق مع المهندس عبد الرحيم، فعلا بلديات قطاع غزة تعاني من شلل، لأنه الجباية في حدودها الدنيا، وهي انعكاس للوضع الاقتصادي، الفقر والمعاناة وقطع الرواتب والتقاعد، كل المشكلات الاقتصادية اللي بيعاني منها قطاع غزة تلقي بظلالها على مستوى أداء المواطن لواجباته تجاه البلديات، وبالتالي البلديات لا تجبي، وهناك حصار وهناك إغلاق للمنابع الدولية إن صح التعبير. لا يوجد تمويل دولي. نعم، هو ذكر إنه ما في تمويل للبلديات بشكل دولي أو عربي. والبلدية من وين بدها تشتغل كمؤسسات؟ يعني خليني أحكي مجالس قروية أو مجتمع مدني أو مؤسسات يعني أهلية وسكان، في النهاية لن تعمل. وهذا انعكاس حقيقي للواقع اللي احنا عايشينه. الأمور تتجه باتجاه مزيد من التعقيد إن لم نخرج من عنق الزجاجة ونتجاوز هذه المشكلات. البيئة هي عبارة عن باب من الأبواب التي يطرقها الخلل السياسي والمشكلات السياسية بشكل عام. إن لم نتفق ونتوحد ويحدث هناك تمكين للحكومة ومواجهة العالم بكل تحدياتنا وبكل مشاكلنا من خلال صوت واحد ولغة واحدة لمعرفة أيضا مجابهة مشكلاتنا وتحدياتنا الداخلية. المشكلة البيئية تتعقد بازدياد عدد السكان، تتعقد باهتراء وتحطيم وتكسير المعدات البيئية والمرافق البيئية والمائية في القطاع. الاحتلال جزء رئيسي، لكن الانقسام دورنا يجب أن ينتهي. أنا بدي أضيف نقطة هنا، المؤسسات اللي في البلد تعاني مش بس من الجانب الاقتصادي. انت عندك كوادرك عددهم قليل وامكاناتهم حتى العلميه قليله. اللي محاصر له 10 سنين لا طلع، لا تدرب، لا حضر ورش عمل، لا شاف العالم كيف بفكر، حتى مؤهلاته بدها اعاده تاهيل واعاده ترتيب، بالاضافه لتزويده بالاجهزه والمعدات ووسائل النقل والى ما هنالك. دون ذلك لن يكون هناك ترتيب لأمورنا البيئية، وسيبقى الواقع البيئي يزداد من أسوأ إلى أسوأ. بالضبط، يزداد. شكرا لك الدكتور أحمد حلس، مدير دائرة التوعية في سلطة جودة البيئة. مشاهدينا الكرام، يعني كما سمعنا من بلديات قطاع غزة وكما سمعنا أيضا من سلطة جودة البيئة، الوضع البيئي والخدماتي في قطاع غزة كارثي للغاية ومن سيء إلى أسوأ إن لم يتم إتمام المصالحة الفلسطينية، تمكين حكومة الوفاق الوطني،
أن يكون هناك دعم عربي ودعم دولي لبلديات قطاع غزة حتى تقوم بواجباتها تجاه الجانب الخدماتي تجاه سكان قطاع غزة. وأيضا موضوع الجباية من قبل المواطنين يجب أن يرتفع إلى أكثر من 15%، ولكن بسبب الانهيار الاقتصادي الحاصل في قطاع غزة كل هذه المؤثرات وكل هذه المؤشرات تؤدي إلى كارثة بيئية في قطاع غزة. كما سمعتم وكما شاهدتم هذا هو الوضع البيئي في قطاع غزة. مشاهدينا الكرام، شكرا لكم على حسن المتابعة، ونلقاكم في حلقة قادمة. إلى اللقاء.